يا اصحابي ما تنسوش الاشتراك في القناة وكمان اللايك علشان يوصل لكم كل جديد. اللعبة دي فيها خير كتير، يا ترى استغلوا ازاي؟ هما بيحبوا سبايدر مان، انا هعمل لهم نفس سبايدر مان. انا كده اتحولت، اروح بقى واضحك عليهم. مالك يا بقورة بتنهاجي ليه؟ اللبن تقيل قوي، مش قادرة اشيله. بصراحة هو فعلا تقيل. هو انت جايباه لمين؟ جايباه لاولادي، اصل هما جعانين. طب انا عايزة اقولك على معلومة. ايه يا سبايدر مان؟ اللبن لوحده مش كفاية، انت محتاجة شوية اعشاب كمان جنب اللبن عشان اولادك يشبعوا. فعلا عندك حق، انا هوديلك اللبن وروحي هاتي الاعشاب. بجد هتعمل كده عشاني؟ ايوه بس يلا متأخريش. ادي اول ضحية. مالك يا أردون قاعد كده ليه؟ بس تريح شوية، أنا لميت كل الموز اللي على الشجرة النهاردة. واو برافو عليك، ممكن أدوق؟ ممكن تدوق بس واحدة بس. يم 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 يم، ده جميل جدا. انت مسبتش حاجة للحيوانات؟ لأ ده أكلي. بس على فكرة انت خسران، الحيوانات هياخدوا الشجرة التانية كلها لوحدهم. شجرة ايه؟ دي شجرة عجيبة. الشجرة الواحدة بتطلع فواكه كتير قوي، موز تفاح مانجا. بقى انت كل الموز بتاعك دوت وهم ياكلوا بقية الفاكهة. لا هولي، هي فين؟ على اول الغابة، الحق قبل ما يخلصوه. وادي تاني ضحية. نمور، ازيك يا نمور؟ ايه اللي معاك ده يا نمور؟ دي قطعة لحمة بس صغيرة قوي، مش عارف هتشبعني ولا لا. فعلا دي صغيرة جدا، بس انا عايزة اقولك على حاجة. في قطعة لحمة على اول الغابة كبيرة وجميلة وريحتها فظيعة، روح خدها قبل ما حد تاني يلحقها وياخدها. طبعا عندك حق. وادي تالت ضحية. غزولة، ازيك عاملة ايه؟ الله حلوة الفواكه اللي معاكي دي، انا جايباها لاولادي. بس يا خسارة فيها عيب، اوعى تديه لاولادك. ليه هو العيب؟ وليه ما ادوش لاولادي؟ شفت جمول كان عمال يرشها بمبيد حشري، واكيد لو انت كلتيها او اولادك بطنكم هتوجعكم وممكن تاخدوا حقن كمان. لا مش عايزاها دي طلعت مش فاهمة حاجة. انا كده خلاص استكفيت، خدت خضار وفاكهة ولبن ولحمة، اما اروح بقى اخبيهم. يا ملك الغابة الحقنا يا ملك الغابة، احنا اتسرقتوا بس من مين؟ سبايدر مان هو اللي سرقنا. سبايدر مان يسرقه؟ لا طبعا ما يعملش كده. لا هعمل كده يا مولاي، وضحك علينا. انا لازم اتأكد بنفسي. ايه ده؟ ايه اللي معاك ده يا سبايدر مان؟ الاسد. ازيك يا مولاي؟ جيت في وقتك، انا كنت جايلك وجايب لك كل الحاجات دي معايا. جايب اكل الحيوانات اللي انت سرقته. هم قالوا لك كده. يا كدابين، بقى انا انقذهم يا مولاي من موت مؤكد، وهم يجوا يشتكوني ليك. ياه سبحان الله، خير تعمل شر تلقى. ليه بقى؟ هو الاكل بيموت؟ ايوه لما يكون اكل مسموم يبقى يموت. الاكل مسموم؟ ايوه الاكل دوت مسموم، ولو كلوهم هيموتوا. الحق اخبيهم بقى قبل ما حد يجي ياخدهم مني. فين اكلنا؟ فين اكلكم؟ ده طلع خطر، ولو كلتوه هتموتوا، ده مسمم. ايه ده؟ مين قالك كده؟ سبايدر مان كداب وضحك عليك زي ما ضحك علينا. انا يضحك عليا؟ ايوه الاكل بتاعنا كان نضيف، احنا متاكدين جدا ان هو نضيف ما فيهوش اي حاجه. يا نهارك ابيض يا سبايدر مان. نمور يا نمور تعالى. فلافيلو تعالى. ياه الغابة وحشتني جدا، انا كان نفسي ازورها من زمان، انا غايبة عنها بقالي كتير اوي. سبايدر مان اهو. ايه يا جماعة في ايه؟ هو انا وحشكوا اوي كده؟ يا حرامي وحشنا ايه؟ انت اللي سرقت الاكل بتاعنا وبتقول عليه بايظ. اكل ايه يا جماعة؟ انا مسرقتش حاجة، انا لسه جاي دلوقتي. معقولة هو ده استقبالكوا ليا؟ كداب سرق اكلنا، هو ده الحرامي. ايوه وبتكدب عليا. انا ما شفتكش، ده بقولك لسه جاي. كفاية كدب بقى يا سبايدر مان، انت ما عودتناش على كده. يا جماعة حرام، انا بريء. لا انت كداب وحرامي ولازم تخش جوه السجن. ادخل. وبعدين اعمل ايه؟ الحيوانات مش واثقة فيا. انا ممكن اخرج بس هيعاملوني على اني حرامي. هعمل ايه دلوقتي؟ يا سبايدر مان. ايوه يا عفا، عايزه ايه انت كمان؟ جايه تقولي لي سرقتك؟ لا انا عارفه مين اللي سرق.
هنسجنك مكانه. تعالى. ما تنسوش يا أصحابي اللايك والاشتراك في القناة. مع السلامة.